صحيح، المباراة الاخرانية contre جابس معناتها قعدنا مع بعضنا، خسرنا خسارة ثقيله. اليوم حبينا نعملوا réaction قدام grande équipe contre Club Africain، mais اليوم الافريقي كان خير منا sur plan offensif. نحن دافعنا صحيح بالقدا، mais معناتها عندهم joueurs individualités كيما صابر وكيما شناحي، معناتها جوارات قويين. هنيئا لهم هم، ونحن نخدموا بقدرة ربي نجيبوا نقاط مع ال concurrent direct نتاعنا. مش ماشي في الهمام، مش نقول لك نحن جوارات ما بين بعضنا، مازلنا ما لقيناش نقولوا l'automatisme. جاتنا الفترة نتاع ال trêve اللي كنا معناتها زوز انتصارات ورا بعضهم، نعرفوا nul وانتصار contre باجا. معناتها جاتنا ال trêve هذيك قلقتنا ممكن شويه. معناتها توا نقولوا passage à vide نتعدوا بها بقدرة ربي، ماتش المتلاوي نعاودوا نكونوا خير ان شاء الله. bon، شنو مشاش première mi-temps، معناتها حتى ال 40 minutes معناتها كنا واقفين مليح، قاعدين نجيرو معناتها في الماتش و واقفين معناتها bien قدام adversaire كيما النادي الافريقي، معناتها اللي نعرفوا عنده offensive باهي. على غالب معناتها faute اخر mi-temps نقبلوا بها بونتو. ماك تعرف جمعية معناتها كلها des jeunes، مش بالساهل باش تعاود ترجع وتبني باش تعاود تماركي. deuxième mi-temps هبطنا، معناتها هبطنا اكثر l'offensif، حبينا نماركيو، على غالب معناتها ما جاتش résultat. وبالنسبة لنا احنا معناتها ماهوش ماتش نادي الافريقي ولا الماتش تراجي هو l'important. عندنا ماتشات معناتها مع des adversaires directs، ان شاء الله معناتها نكونوا خير، وان شاء الله نوريو معناتها احسن ما عندنا. نشكر الجمهور تاع ال club برشا برشا، ونقول لهم يعطيكم الصحة اللي عطيتوني ثقة كبيرة وما غير ما شفتوني. bon، الحمد لله يا رب، يعني بينت لهم اليوم شنو، وان شاء الله ما اكثر ان شاء الله. برك ابراهيم شنيحي خويا وكيف كيف ويفهمني ونفهمه، والحمد لله يا رب البيت جا في وقته مع خويا شنيحي، نشكره برشا على la passe، والحمد لله يا رب. وانا الجمهور نتاع ال club بالاهداف ان شاء الله، ونفرحهم اكثر من اكثر ان شاء الله، وربي يوفقنا ويوفقهم ان شاء الله. والله صحيح، نخدموا معناتها في خدمة مع سي قايس كي كان باهيه، كملناها مع سي شهاب. كما قلت لك، كان travail والخدمة اللي هو اللي يجيبك وينشن الماتشات بال victoire ان شاء الله.